السلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم كما العاده على القناه ديالي، كنشكركم على الدعم ديالكم. اليوم فيديو جديد عباره عن يوميات، يعني صورت لكم يومين شنو درت. واخا ما درتش غون شوز، بارطاجي معكم، مهم كيعجبوكم بحال هذا النوع ديال لي فيديو. سمحوا لي تمسح لي الجزء الاول ديال الفيديو، لذلك درت لكم هذا المنظر الزوين ديال غروب الشمس اللي انا صورته من الكوزينه ديالي. كنتمنى يعجبكم، وكنقول لكم دائما دعموني بلايك، اشتركوا بالقناه اذا كانت هذه اول مره، وكذلك خصوصا ما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالي. كنقول لكم فرجه ممتعه، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. فكل مره كنحيد عليا شي حاجه بحال هكا. دونك دابا غادي نفطر باش نحل عويناتي. راني كنهضر معكم وباقا كنحلم. غادي تلاحظوا باللي الصوص ديالي باقي ماشي هو هذاك البنات، عرفتي. خصوصا اللي كنبغي الناس، عاد كتشدني ديك الكحبه، حلقي باقي مجروح. قررت يمكن اليوم ولا غدا نمشي نشوف الطبيب. اليوم جو بونس با، غادي نعيط باش ناخذ رونديفو، حيت كنشرب غير دوليبران دابا وكناخذ العسل وهذا، ولكن خصني دي زونتيبيوتيك ضروري. دونك فوالا غادي نمشي نفطر. غادي ناخذ غير شي غاتو، ولا ناخذ الخبز والزبيده وكونفيتور، وان شاء الله غنكمل معكم لا جورني. فينالمون البنات درت زيت العود اللي بقات ليا، هذيك اخر ما كان في القرعه، والفرomاج والخبز. دونك اول تحدي ديال هاد الصباح البنات، شوفوا البالكون كيفاش ولا. وكانت عندنا لا طومبيت هاد لي ديرني جور. هرس ليا هاد الفاز هذا اللي كنت خديت من الدي، زويون كان كيعجبني في البيض. دابا غادي نبدلو ليه، غادي نديرو في الاخر، لان هاد النبته اللي كنت لقيت برا ماتت البنات، يعني صافي ما بقات صالحه. غادي نيطويي هاد لو بالكون، وغادي نشر الحوايج. قلت لكم درت اون ماشين، وغادي نغسل الزاج ان شاء الله. غادي نوريكم باش كنغسلو. دونك بالنسبه للفيتر البنات، انا كنستعمل هاد الاله هذه عندي تقريبا اكثر من عامين. كنت خديتها من ليدل، الا بقيت عاقله شي 24 اورو، يعني ما غالياش. المهم 20 اورو يكلك، كنضر 24 اورو بالضبط. هي كتدوزوا البرودوي ديالكم، ليمون كديروا ولا الصابون ولا اجاكس، وهي كتكرطوا بها، كتبقى تجمع داك الماء لداخل في الريزيرفوار. المهم كاينين دوطخ مارك بحال كارشير جو بونس كي سون تري شير، يعني هادو غير ليميتاسيون ديالهم. مي انا الحمد لله كتخدم ليا اللي بغيت. الا بقاو دي طاش ولا هذه كنعاود نمسح شويه بواحد الكويغيط، وكندير فيه شويه ديال الخل باش كيحيد ليا دوك التراس ديال الكراطه. المهم سينون سي افيكاس، وانا كنربح بها الوقت، وكتنقي ليا زعما كوم لو فو. دونك هذه ديال سيلفر كريست، هذه الماركه راه معروفه ديال ليدل، يعني الا بغيتو تجربوها انا كنصحكم بها. سينون عندكم موين تشريو هذيك اللي غاليه، شريو هذيك احسن. مي انا بور المومون هذه راها عامين وانا كنستعملها، عمر ما وقع فيها شي مشكل. غادي نوريها لكم كي دايره من الداخل. يعني فيها هذه البلاصه اللي فيها الريزيرفوار فاش كيدخل الماء، هذه الكراطه هنا فاش كندير البرودوي وكنرش على الزاج. هنا خصها تشارجا باش كتشارجا. وفيها هذه الصراحه ما كنستعملهاش، كتكون معاها واحد الخريقه كدار هنا الا بغيتو تمسحوا بها، ولكن انا ما كنستعملهاش ديك الخريقه، ما عرفتش فين درتها. فاش كنسالي دائما كنجمعها في الكرتونه ديالها باش كتبقى عندي في البيت ديال الخزين، ملي كنحتاجها كنجبدها. دونك فوالا دابا غادي ندوز باش ندير البرودوي اولا، وغادي نشوف لا ماشين بعدا واش مشارجيه، وصافي غنكمل معكم. المهم هي دايره بحال هكا البنات، وكنبرك عليها هنايا باش كتبقى تكرط ليا الماء، وكيتجمع هنايا لداخل. دوك لي لافيت اللي كيكونوا معاها في البيض ديال البنات هما ديال الميكروفيبر، وتقدروا تغسلوهم حتى في الماشينه لافي. دابا ما عرفتهمش فين هما وما كنستعملهمش بزاف، و سي بون. هادشي اللي بغيت نوريكم. وحاجه اخرى تقدروا تغسلوا بها حتى الكراج ديال لا سال دو بان اولا في الكوزينه، راه كيخليه كيلمع. بالنسبه للبرودوي اليوم غنستعمل هذا اجاكس تريبل اكسيون، هو اللي كنستعمل. شي مرات كندير الصابون اللي كنغسلوا به الماعن على حساب، وشي مرات كندير الخل. اليوم غندير هذا البنات، ولا ما خرجش مزيان غادي نعاود ندير ليه الخل.
بون البنات كاين الريح بزاف. غسلت غير هاد الجهه هادي من برا وغادي نغسلو كامل من الداخل، ودوزت الجفاف باش غدا تجيني قضيه ساهله، غير نمسح ونعاود الجفاف بتيتو جافيل، حيت حنا ما كنقدروش نخويو الماء سينو هاد الجاره عندي غيطلعوا ليها القرون. غادي نغسلو من الداخل عادي، ومن برا غسلت غير جهه واحده لان الريح بزاف والبرد الريح كيطير اصلا لي فلوغ كل مره كيطيحوا. انا درتهم غير في الجناب شويه بحال هكا. دابا غادي ننشر الحويجات. فوالا ساليت مع الحويجات. دابا غادي نغسل الدجاج من الداخل. بالنسبه للكولوراسيون البنات كما قلت لكم ديال الاكسيون راه ما صدقاتش زوينه، ما تجربوهاش. يعني انا طيحت ليا شعري، رجعت خديت لوريال كنثق فيها وكتخرج اللمعه زوينه واللون زوين في الشعر. ما خديتش النوار بلوتي وما خديتش النوار كوم دابيتود، خديت ميرتي نوار، يعني واحد النوار بحال اللي فيه الزرق شويه. كنتمنى انه يخرج ليا واخا كيخرج مع الغسيل دغيا دغيا كيطير البنات، ولكن اللمعه ديال الصباغه ديال لوريال بالتجريب كيخرج الشعر كيلمع وغزال وكيرطب حتى الزغبه. انا ملي كندير الصباغه بحال يعني داك ليفي ديال الترطيبه خصوصا في ديك لي دو سيمين الاولى. دونك غادي ندير هادي وديك الوقت ديال البوز ديالها غادي نكمل الشغل ديالي، نجمع الصالون. راني غسلت الزاج ونحيد هاد الروينه اللي عندي في الصالون ونشوف شنو غيدار من بعد. كما كيبان لكم هنا مكتوبه سوان بان دو بريونس و دورابل جوسكا 28 شامبوان. دونك هذه خديتها من كورا لانها كانت اون بروموسيون، كانت موان 50%. دونك كما كتشوفوا البنات فيها هنا هاد البرودويات اللي غادي نخلط، فيها هاد لو سوان اللي كيبقى حتى الاخر هو اللي كيعطي لا بريونس في الشعر، لي غون، وفيها الطريقه ديال الاستعمال. المهم هذه راه كنصحكم بها بزاف لانها زوينه البنات وكتخرج الشعر غزال. بالنسبه للغدا البنات ما درت شي حاجه فريمون اللي غادي نصور لكم. درت اون طارت طون اللي كندير دائما بالباط بريزي الجاهزه، راني فايته بارطاجيتها معكم. عندي الطون عندي مطيشه، قلت راه نديرها، وخصوصا هذا راه الوقت معطر، راه الربعه هذه، فغادي يكون منها غدا منها كسكروط غادي ندير معها واحد البراد ديال اتاي. صافي دابا غادي نخشيها في الفران على ما يدخل امير وصافي. دونك هذا هو الغدا ديالنا البنات، ساهل بسيط. راكم عارفين لي ما كنستعش راسي خصوصا مع الدوش. يلاه دوشت وخديت الوقت ديالي في الدوش مع الصباغه، وراكم عارفين الدنيا كترون، حاولت انني نجمع شويه الدوش. صافي دابا غادي نخشيها في الفران ونوريكم النتيجه من بعد. وها هي لا طاخت ديالي البنات، غادي نجبدها ونقسمها باش نوريها لكم من الداخل. ها هي البنات كما شفتوا دابا راه باقا سخونه، نخليها غير تبرد شويه وغادي نقسمها ان شاء الله باش نتغداو. مولفه كنخليها تحمر اكثر من هكا من الجناب، مي جاني الجوع الله غالب، راها طايبه غير سخون. هادشي خليتها بردات شويه. واو باقا سخونه. علاش حطيتها فوق الكازينير؟ حيت الضوء عندي ضارب بزاف في هاد الجهه، مع الكاميرا ما كيبان والو. انا نحطها هنايا. اوب فوالا البنات راها باقا سخونه. امير كتعجبو بارده، كيقول لي فيها الطون خصني تكل بارده. انا كتعجبني سخونه بحال هكا. هانتوما شفتوا كيفاش من الداخل كتجي. راني فايته حاطه لكم الغوسيط البنات، راها ساهله بحال الطريقه ديال الكيش. سي اون طارت طون اللي معروفه بزاف، غير كل واحد والطريقه ديالو. وعادي الا درتو نتوما لاباط بغيزي نتوما النيت كتجي رائعه ان شاء الله. ما غاديش نطيب العشاء لان غير طرف بهذا راه كيشبع البنات صابوغ، حيت عامره بالكريمه والبيض والطون ومطيشه. ديكو هاد جوج طريفات اللي بقاو هما اللي غنتعشاو بهم ان شاء الله. اي فوالا هذا هو الغدا ديالنا المعطل. هكاك بغيت نبارطاجيه معكم، وشويه ديال العصير
وصافي البنات دابا غادي نتغداو، ولا كاين شي حاجه نبارطاجيها معكم راني غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. عاودت صورت لكم من الغدا البنات. مهم فينالمون ما كليناش هذيك لا طاخت اللي بقات، غنخليها حتى الغدا راجلي بغا بيتزا. ودابا كنتفرجوا في لا سيري. كل ما غدي عندنا هاد الجليسه هادي ماشي ضروري بيتزا، يعني كل مره شنو كنوجد باش كنتفرجوا في لا سيري اللي قلت لكم عليها اللي متبعها دابا ديال ذا جود داكتور. البنات اللي بغاو يتبعوا شي سيري زوينه راه تقدروا تشوفوها حتى سور يوتيوب. دونك انا خديت اون بيتزا انديان كما العاده، وامير خدا 4 فروماج. فوالا دونك غادي نسد لا فيديو ديال اليوم هنايا وغنكمل معكم غدا ان شاء الله. كوكو الغزالات، المهم اليوم نهار جديد غنكملوا لا فيديو ديال البارح. وكما شفتوا انا لابسه ومقاده ساسون، جو بونس كو سي الفاكتور. دونك اليوم النهار ديال الاكسيون ان شاء الله. ملي غندير هذا الفيديو غنكون ديجا حطيت لكم لو اول اكسيون. كنتمنى يكون يعجبكم وتدعموني كما العاده. دونك مانون ليتس جو نمشيو للاكسيون. دوكو البنات دخلنا للدار تغدينا وبدلت حوايجي وخرجنا. دابا غادي لالدي نتقدى شي تقديه خفيفه. فوالا عاودت رجعت الاكسيون البنات، لان كان واحد لي بلاطو كلشي بزاف ديال الناس دي اكسيون ديالهم حطوهم وحنا ما حطوهمش عندنا، ودوك اللي حطوا عندنا ما حطوش عند الاخرين. دونك رجعت وقالت لي السيده يقدر يكون نهار اخر في لا سيمين، سينون لقيت شي حاجات اخرين ان شاء الله غادي نحطهم لكم في لو اول ديال الاكسيون. فوالا وابخي البنات جينا باش نشربوا شي حاجه هكا بارده، لحقاش اليوم صباح الصاد خدينا هاد البواسون كلاصي كلاص الو. وانا خديت ان بالمي وامير خدا كاو شوكولا. انا كنا تقدينا شي حويجات فيت بي وهذا مكان. دونك حنا يلاه دخلنا للدار البنات. هذه تقريبا 6 ديال العشيه، 6 وزياده. غنوريكم بالزربه التقديه لان كاين بزاف ديال الناس مهتمين. كاين الناس اللي يلاه البنات اللي يلاه التحقوا بالازواج ديالهم، البنات اللي ما كيعرفوش شنو يشريو فريمون كيبغيو يعرفوا شي حاجه انت فايته جربتيها. ماشي بالضروره كنديروا هاد لي فيديو ديال التقديه باش نبانوا على الناس، لوان دو سا. ديجا انا ما عنديش باش نبان لكم البنات، انا ماشي لاباس عليا ولا ما عرفتش شنو عندي، ولا اللي كيبانوا عليكم هما اللي غير كيديروا لاباس في يوتيوب كيبقاو يمشيو لتركيا ويمشيو لهنا ولهنا ولهنا ويصوروا لكم. اللي من الديبار معاكم كيوريكم مشتريات، كيوريكم دي تروك، صافي دير هذاك هو المود دو في ديالو. حنا في اوروبا هذا هو السيستم ديال التقديه. كتمشي كتجيبي كلشي وتحطي في الدار سوا اون فوا بار سيمين، كاين اللي كيمشي اون فوا بار موا. دونك كل واحد على حسب الظروف ديالو، على الوقت ديالو، على حسب الصحه ديالو، على بزاف ديال الحوايج. حنا هاد الايام البنات ما كانش عندنا طوموبيل، واليوم مشيت شريت غير دي تروك لحقاش واخا ما كانش طوموبيل كان راجلي مره كيدوز للمغازان اللي قريب لينا الدي وكيجيب شي سخرات. دونك مشيت اليوم ما بقاتليش الزيت ديال العود. بزاف الاخوات كنلقاهم في الفيديوهات اللي ندير لكم فيهم الطبخ كيسولوني على الزيت ديال الطياب البنات. ما كنطيبش بزيت الزيتون ديال المغرب اصلا، ما بقاتليش زيت زيتون المغرب. يلاه كنجيب داك ليترو ونص هذاك غير كناكلو انايا. راجلي ما تياكل زيت العود، ما كيقدرش عليها، هذاك كنخليه ليا كناكلو. بالنسبه للطياب كانوا سولوني على احسن ماركه، هي بوجي كدير 6 اورو 7 اورو. ملي كتكون اون بروموسيون كيكونوا شي مرات جوج بالثمن ديال وحده اولا هكا كنزعم عليها، وشي مرات كنغمض عيني كناخذها الا مشيت لوكلير ولا مشيت من غير الدي وليدل. سينو البنات ديال ليدل القرعه الزاج اولا ديال الدي حتى هما كانت عندهم قرعه الزاج اليوم ما لقيتهاش. الزيت الزيتون ديالهم راه زوين. انا خديت هذا الويل دوليف فيرج اكسترا، راني فايته واخداها البنات، ولكن كنت هذه شحال كناخذ الاغلبيه كنت كنلقى ديك ديال الزاج. دابا ولاو كيحطوا هذه بزاف. دونك بالنسبه لزيت العود كو سوا ديال الدي ديال ليدل راهم مخيرين للطياب ماشي للماكله. وبالنسبه للبوجي هو احسنهم، غير هو الثمن. هذيك سي اون مارك كتخلصوا على لا مارك بيان سور، حيت بزاف ديال البنات شي مرات كنلقاهم دايرين شي كومونتير ليدل الدي سي با شير، فو مونجي دو نامبورط كوا ولا هذا.
واحد الحاجه انا حره في راسي، كان هذا الميساج ما كنوجهوش للبنات كاملين، كنوجهو لواحد المجموعه ديال الناس. كل واحد كياكل اللي بغا، وكل واحد كيعرف كل شيء، وكنعرفوا الحاجه اللي غضرنا واللي ما غضرناش. حنا ماشي مازالين صغارين، غير هو واحد الحاجه مارك سا فو با دير مزيان للصحه، بيو سا فو با دير مزيان للصحه. شحال من حاجه بيو كتخلصوا عليها غير لا مارك، وحنا فريمون ما عرفناهاش كيفاش كبرات، كيفاش داروها، كيفاش وصلوها، كيفاش. دونك هذه غير باش اونتر بارونتيز غنعطيكم واحد المثال. كنت اون فورماسيون في 2015 ومشينا شفنا واحد الفروماجري، وداونا لواحد لوزين قريب هنا فين كنسكنوا في لا ريجيون، كيديروا الفرماج وكيفرقوه، كيتباع في الدي وكيتباع في لوكلير. دخلنا لديك شفنا ديك لاشين كيفاش الفرماج كيتحول، عندهم بزاف الانواع ديال الفرماج. ملي وصلنا لديك لاشين البنات اللي تيديروا فيها لومبالاج، واحد الفرماج كيكون في الدي عرفناه، كلشي بدا تيقول لهم هذا ديال الدي، ولقينا جهه اخرى كي اونباليو الميم فروماج بكاريط واحد اخر كيمشي للكلير. هذا كيعني شنو؟ في الدي غتخلصوه بالثمن باغ اكزومبل 1.49€، وهذاك اللي غيمشي للكلير غتخلصوه ب 1.80€، وهو راه سي الميم فروماج. هذه البنات راه كنقسم فمي بالله، جيتي اون فورماسيون وكلنا حنا بقينا معجبين. دونك غير باش نقول لكم بارفوا الناس كيحسب لهم راه كيشريو لا مارك، كيشريو بثمن غالي، راه كيشريو شي حاجه سيغ. وي ملي كتشوفي لي كومبوزون هذا راه كاين دي برودوي كي سون با شير، وملي كتشوفي لي كومبوزون ديالهم كيكونوا مزيانين في لا ميم في الجوده نفسها ديال هادوك اللي غاليين. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم. بي فوالا. دونك خديت الزيت، دونك خديت هنايا الخبز، خديت لا ماركارين. البنات اللي كيسولوني المسمن ديك المره درت معكم اللايف، كندير هاد هي اللي كنورق بها بلا مارغارين ماشي بالزبده. خديت هنا السردين، خديت واحد ديال لويل دو تورنوسول باش كندير شلاضه مع البصله، وهذا صوص طوماط بازيليك. لا كريم ليكيد هادي اونتيير 30. خديت شويه ديال البنان. الدي صراحه الخضره ديالو الفخوي ديالو دائما تيكونوا عيانين شويه البنات. الا ما كنتوش خديتوهم في داك النهار اللي وصلوا فيه، اغلبيه ديال الوقت كيكونوا خايبين بارابور ليدل. ليدل كتلقاي شي حاجه فري، مي الدي سي تري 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 رار اللي كنلقى الخضره هكا طريه ولا شي حاجه. المهم هذه لا موس دو فوا، هذه خداها امير دزنا سوبيرو. هاد لي بتي جو هادو كاينه جوج ديال الاناناس و سكر اون بودر، يعني كاطو داكشي بغيت يمشي السكر. خدينا هاد لو جو هذا فورما فاميليال، نورمالمون خديت جوج. هاد لي كوكيز هكا مع اتاي. خديت الشوكولا اولي. البنات اللي كيسولوني الشوكولا اولي دائما كناخذ من ليدر ولا من الدي، هما اللي كندير بهم لي ديسير، دايرين 49 سنتيم 45. وهذه حتى هي د الحلويات فيها 52% ديال الكاكاو. خديت هاد لاصوص طوماط، الفرomage ديال لي ساندويتش ديال كروك مسيو، فرomage هذا لو بوتي بري كاين شي دو. خديت لي كاروت هكا كونجلي، سي بلو براتيك، لان كما قلت لكم كان عندهم لي كاروت طريين ولكن داكشي باين قديم. هذا هو العصير الثاني. هنايا فرomage غافي لان مازال عندي. خديت اون بتيت سالاد ليتو ايسبرغ، وخديت لي زيشالوت. وخديت 5 كيلو ديال البطاطا. البنات كانت عندهم مزيانه. صافي هادشي اللي خديت. غادي نجمع هادشي، والصراحه غادي نسد معكم هنايا لا فيديو البنات ديال النهار الثاني. وكنتمنى الفيديو تعجبكم كما العاده، وتكونوا دوزتوا معايا وقت ممتع. راه الفيديوهات ماشي بالضروره استفاده ونتعلموا شي طبخه ولا هذا. شي مرات انا كنشوف دي فيديو غير باش ندوز الوقت وباش نستمتع ونشوف شي حاجه جديده وصافي نعمر بها الوقت. كنشكركم بزاف. الا كانت هذه اول مره ضغطوا على لايك، صابوني،
غادي شارجه ليا الكاميرا. بسلامه عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.